بتتذكري أول إحساس بالحب حسيتيه تجاه زوجك قبل الزواج؟ هيدا الإحساس كتير مهم يستمر معك، خاصة بعد الزواج لما تكتر المسؤوليات والهموم. مشان هيك كتير مهم على الزوجين أنه يجددوا حياتهم الزوجية لما يرجعوا يكرسوا وقت لبعضهم البعض بعيد عن المسؤوليات والولاد، يرجعوا يظهروا مع بعض ويقرروا أنه يتكلموا بالأمور الإيجابية، الأمور الحلوة يلي بتجمعهم. تجديد الحياة الزوجية ما بيعني أبداً التكلم عن الأمور السلبية أو الأمور يلي زعجتكم أو الانتقاد ووضع الملامة على الآخر، لأنه هيدي الأمور بتخلق طاقة سلبية بالحياة الزوجية. التركيز على الأمور الإيجابية بتجدد الحياة الزوجية وبتخلي الحب يرجع يستمر والشغف يرجع يكبر.